باش ملي كيمشي مبريباري كيمشي وعارف موجد. كيمشي دابا موجد. بالنسبه لك انت خدمتي في اون انتربريز لي بريفي اون انتربريز ايتاتيك، برييفمون شنو هو الفرق اللي كاين بين لي دو؟ صراحه فرق شاسع. ديجا كاين فرق كبير بين ليطا وبين البريفي. دو ان انا كان عندي بلوس دوبسيون، سي كو البريفي في ملتي ناسيونال لا ديفيرونس انتر هذيك وبين ليطا كان فرق كبير. كان فرق كبير في التعامل، كان فرق كبير في في الخدمه، كان فرق كبير في ليطا مزيانه، ولكن شاف لي بروسيدور بور اشتي ان سيستيم جديد ولا شي حاجه، خاصك لي بروسيدور، خاصك لي زابيل دوف، خاصك بودجي، خاصك تقنع به كياخذ ناس كثار. هذاك الشيء كياخذ بزاف ديال ياخذ الوقت. الوقت بزاف، وخاصك تجاهد باش بحال ديك واحد الفكره اللي غتنجح الخدمه وغتمشي مزيان. خاصك عام وانت كتطلع وكتنزل في الكونسير ادمينستراتيف وهذه باش تقنعهم باش يعطوك البيدجي باش دير ديك القضيه. ما كانش لوكا في البريفي. في البريفي كان عندك ان ديريكتور ديريكتومون، كتجي كطيح ريونيون مسائل كيتشاقبك كيعرفك كيابروفي القضيه، كتمشي خدمه في ساعه، كتمشي خدمه بخير. هذه هو اللي بينات لا ديستانكسيون بيناتهم اللي كانت صراحه ما. وعاوتاني واحد الحاجه، هذيك لا زون دو كونفور. الواحد ملي تيخدم في البوبليك ما كيبقاش يدير واحد ليفور اللي كبير، كيقول انا هذه خدام في القضيه ما ليطا. عشتش بزاف. هذه القضيه ما عشتش بزاف صراحه، لحقاش لا ريجي فين كنت خدام كانت على ليطا، مي كان عندها ان اسبري كوميرسيال. داكور. يعني كان عندنا كونكورون بريفي اللي كنا كنخدموا ميم سي جي اوكوبي البوست ريسبونسابل لوجيستيك بيان ديكسبلوطاسيون، كنت كندير لو رول دان كوميرسيال. اون شارج دي نوفو كليون، كنقلبوا على الناس اللي كيديروا لامبورطاسيون ديال لي برودوي اليمونتير. يعني كانت الخدمه كنا عندنا بلوس كنا كناخذوا البيدجي. كان خصك ضروري خصك البيدجي، خصك تجيب شيفر دافير. دابا لك كذاب سينو واحد النهار يقول لك اخويا ما هادشي مابقاش خدام، نسلكنا صافي صدق هذاك البيبان بدل لاكتيفيتي. راك عارف ملي كتكون 7 هكتار ولا 8 هكتار وسط كازا وديال الدوله، راه يا با مال دو بروجي اللي كيجيو يقول لك نبيعوا الارض، نقول لك نبيعوا ديك الارض ونمشيو نحلوا في شي بلاصه اخرى. صافي. شنو نقول لك واحد القضيه والله العظيم، الانسان ديما يفوض امر ديال الله عز وجل. خدم يدير اللي عليه، سدات ولا حلات مرحبا، رزقي على مولانا. هذه الحاجه ديما حنايا كنا كنبعدوها من بين عينينا، كنحيدوها. سيدي انا سوا كيكو سوا بريفي ولا بوبليك، انا غادي نخدم وغادي ندير اللي عليا، نحاول نعاون باش ما كانوا حتى الفكره كما كانت نقولها ياك، ورزق الله. اكزاكتومون. رزق الله. واحد الحاجه اللي مالوغوزمون كنهملوها كنا، اللي هو هذا الجانب الروحي، العلاقه اللي كتكون ما بين الشخص والله سبحانه وتعالى. ومالوغوزمون تكونات عند بزاف الناس اللي هو تيقول لك غنخدم في ليطا باش نضمن مستقبلي، غادي ندير هذه باش زعما غادي البريفي غادي يقدروا يجريو عليا. انا اللي كنت خدام في البوبليك صعيب باش يجريو عليا. وراه سي فغي، مي تقدر تكون خدام في البوبليك والله يستر يجريو عليك، دير شي فوت غراف ماشي بسوء نيه. تقدر غير انت ما رديتيش البال لشي حاجه، وبزاف هاد اللي كتكون خويا. ميم دابا في البوبليك دابا راه ولاو دي ستاتيو، شاك اورغانيز عنده ستاتيو ديالو كيكون فيها هاد لي كلوز بحال البريفي غير هذاك كيكون اورغانيزم بيبليك. لا طوندونس دابا ديال ليطا هذيك لا ماس سالاريال كامله باغيين نقسموها. علاش؟ حيت منتقله الكاهل ديال البيدجي ديال ليطا. يقول لك صافي دابا حيدوا علينا كاع دوك لي ريكروتمون سميتو، يقدروا دابا غير بدي كونطرا مع دي زاجونس دو ريكروتمون، يجيبوا دي جون افيك دي كونطرا ديال 6 موا كيخدموا بهم لي بروجي. اون فوا كيكمل كيعاودوا يجيبوا عاوتاني دوطخ جون، وملي تيكملوا لي بروجي صافي كيحبسوا الريكروتمون. يقول لك ما نبقاوش دابا نريكروتيو حتى يخرج شي بروجي واحد اخر ونعاودوا نريكروتيو. صح. حيت مالوغوزمون في لي زاني احنا ما نهضروش على الموظفين الاشباح وداك الشيء، سي ان اوتر سوجي، هذاك ما عندنا حتى علاقه به. مي افون
كو سوا في لو سي بي الشركات كبار اللي كانت دي سوسيتي ايتاتيك لو ان او بزاف ديال الشركات كانوا كتلقى 4 الناس خدامين على طاش وحده 4 الناس كيديروا حاجه وحده كتلقاهم خدامين بشويه هادشي ما بقاش دابا اغلبيه في كاع اغلبيه ديال لي زيتابليسمون بوبليك راه ما بقاش هادشي دابا اللي كيمشي صافي اللي كيمشي دابا غالبا اللي كيمشي ما كيتعوضش ولا اكزاكتومون ولا دابا يلاه الدوله فاقش عرفت لي فيش دو بوست شنو كيدير كل واحد ما بقاش لو فو دابا ولاو الازمات بزاف وهذه الدوله خاص تكون عندها هذيك المرونه فهمتي خاص حيت لا ماس سالاريال راه فريمون كتخنق دونك انت السي عمر خدمتي في ليطا شحال من عام presque 3 ans دوزت في لوجيستيك تلغوريفيك وكان دومين جديد عليا كاريمون دونك بديت كنقلب بديت كنفهم شنو هو كاين في لونتروبوز فريغوريفيك لي تمبيراتور لا جيستيون ديال لي برودوي اليمونتير تو سكي ولونسا ولي ريغولمون اللي كاينين بليز امبورطون صراحه اللي زوين في لوجيستيك سي كو من سيكتور لسيكتور عالم اخر خدمه اخرى ودي ريغل اخرين وبزاف د الحوايج يعني نقدر ندوز 10 سنين ونعيا في الدومين صافي فهمتو واخا ما عمرك تفهم كلشي كنميتريزيه تبدل السيكتور بحال يلاه دخلتي للدومين جديد وكتعلم وكتوقع واحد الحلاوه زوينه بحال شي هاك كتاكل في الكيكه ديال الشوكولاط حيدتيها وجبتي واحده اخرى ديال الفخاز كتبدا عاوتاني كتلذذ بها صراحه هذا هو اللي كان زوين في لا لوجيستيك ماشي بحال الديفلوبمون ولا شي حاجه اللي واخا حتى هي كتطور مع الوقت ولكن ديفلوبمون كاينه وحده سيستم واحد كيف كيديفلوبي ومسائل خدامه لوجيستيك لا كانت صراحه كاينه ديفيرونس بين سيكتور وسيكتور دونك بديت هذاك الشيء تنقول عاوتاني لاشين لوجيستيك لاشين كبيره دابا لاشين كبيره والدراري ملي تيكونوا تيقراو داك الشيء فاغ كنقول لهم لا راه انت كتقرا داك الشيء فاغ راه او ميم طون كتحس بشي حاجه كاين حداك كتحس بشي حاجه راه كتعجبك باغ اكزومبل وانت كتقرا كاين اللي كتعجبو لا جيستيون دو برودكسيون باغ اكزومبل ولا كيعجبو لونتربوزاج سير سيدي قرا على لونتربوزاج قرا عليه مزيان قرا على لي زاكtualité ديالو سير دوز ستاج في هذاك لونتربوزاج ما تمشيش دوز شي حاجه اخرى صح فهمتي ملي كتخصص فيه من الاول سبيسياليزا داكشي اللي كيعجبوه كتميتريزي كتجي كيف ما قلتي انت كتمشي لي زوفر دومبلو اللي كاينين كنمشي كنقلب على شي بوست كيقلب على شي حاجه ديال لونتربوز وير هاوسين ولا شي حاجه وير هاوسين علاش كنجلس في لونتروتيان كيسولني كنعطيه كندبح صح ملي كنبدا كيسولني وسميتو نمشي جالس قاري كلشي فاغ كيسولني على شي حاجه هو باغيني نكون اجون ديكسبيديسيون كيف ما كنتي انت فهمتي غادي يجي غيبدا يسولني على هذاك لو بوست هذاك ديال اجون ديكسبيديسيون غادي يلقاني ما عارفش شنو لا ريسبسيون شنو ديكسبيديسيون شنو خاصني ندير شنو هما لي دوكيومون اللي خاصهم يكونوا لور دو ليكسبيديسيون ما عارفهمش شنو هما لي بروسيدور ما عارفهمش فهمتي كيلقاني فاك كيقول ودابا راه انا نجيب واحد قاري ليكونومي وعارف شنو هي هذه احسن ليا ما نجيب واحد يدير لي هذا الشيء قاري اللوجيستيك وما عارف شنو هي باغ كونطخ قاري لوجيستيك سبيسياليزي في الاكسبيديسيون وكيعرف يدروا ولا كيعرف كلشي فيها راه كيمشي ما شاء الله بخير وعلى خير كيعرف راسو راه حط داك لو سيرفيس كامل بين يدي امنه كيف كنقولوا صافي عندك الصح دونك كملتي السي عمر من لي فريغو دوز 3 ans chez la RFC دوز فيها 3 سنين ما قريتش فيها صافي حتى القرايه كملت بها وبعد اون اتوندون اسمح لي السي عمر اون اتوندون خديتي لو ديبلوم ديالك ديال لا ليسونس الدبلوم ديالي ديال ماناجمنت لوجيستيك دي بروسيدي لوجيستيك خديتو بريفي دونك خديتو بريفي في لو اس تي سي اون ليسونس يونيفرسيتير خديتها وخدمت في ليطا دونك ما خدمتش بها ليطا ناكسات كل ديبلوم ايطاتيك قريتي على التدريب اييه ما شاء الله عليك باقي عاقل بيان سير تحيه ليه الى شاف شي مره هذا الفيديو راه يعني عنده بزاف ديال الطلبه كسوا ما شاء الله يعني ميم سي ديال كازا كسوا في لافاك ديال السيونس ولا ديال ليكونومي تقريبا قرينا عنده بزاف زعما ما شاء الله تحيه ليه والله يبارك فيه الله يبارك ليه في عائلته ان شاء الله امين يعني اللي بغيت نقول سي كو ميم سي جي بريباري لو ديبلوم انا ماشي صافي جو في بريباري لو ديبلوم غادي نخدم بيه دو سويت ولا غادي راه ستان ارم غادي نهزو معايا ستان كلي غنهزها معايا
سي جامي احتاجيتها غادي نبوستولي بها ونخدم بها. سينو لا سافا يدخل راسي واستفدت منه. دونك ماشي اي واحد يقول لا غادي نقرا باش نبريباري واحد الدبلوم اللي غادي يخدم اللي غنخدم به. تقدر تخدم به تقدر ما تخدمش به، ولكن يفو ميو يكون عندك حسن ما يكونش عندك. اكزاكتومون. باش الفلوس كتمشي نشري طوموبيله راه غادا مع الوقت غتنقص لا فالور ديالها، نقدر نسافر بها، غادي نمشي وغادي نجي صافا هي سالي بزاف. باغ كونطخ ان ديبلوم كيبقى لو سافوار، كيبقى لو ديبلوم عندك اللي يطرح لك بزاف البيبان. دونك الديبلوم خدمت في ليطا، خدمت توجور افيك ان باك بلس 2. بقيت خدام بوندون 3 ans. durant ديك 3 سنين في العام الاخر j'ai commencé à postuler عاوتاني. بغيت نرجع للبريفي عاوتاني، بغيت توحشت البريفي صراحه. تعلمت بزاف د الحوايج من البوبليك، تو سكي ريغلومون، سكي باساسيون دي كوموند دي زابيل دوطخ مزيان، عاوني بزاف. وخديت واحد البورتفوي ديال لي كليون فورنيسور كبيره في لا بارتي اغرو اليمونتير، فيها سونطراليتيه كتبيه والماس وبزاف. سي عمر دابا انت كتنصح الناس، كتنصحهم باش يبقاو يدوزوا لي زونتروتيان هما خدامين، ولا صافي خدم يمشي يقرا وما يدوزش لي زونتروتيان ويبقى في الخدمه ديالو لعل وعسى يطلع في لي زيشيل؟ باش كتنصح خويا سا ديبون صراحه، سا ديبون دو لا فيزيون ديالو، لي زوبجيكتيف ديالو. هو كاين اللي كيكون خدام باغي غير يخدم، فهمتيني؟ كاين اللي كيكون خدام باغي غير يخدم ويبقى خدام، كيكون انا شويه اليس بخير ما كنقلبش. كاين اللي كيكون اونبيسيون كيقول لك شوف نلقى خدمه احسن من هذه افيك 500 درهم دو بلوس، مرحبا. كل ولا فيزيون ديالو. كاين اللي انا منهم اللي كنت كنكون خدام، وفاش كتلقى ان طرافاي روتينيي اللي كدير اليوم كدير غدا ما فيهش ليفوليوشن ما فيه والو، راه جو في بونسي ا بوستولي باش نبدا نقلب. دونك انا هذه واحد النصيحه بغيت نعطيها الناس اللي خدامين، حيت دابا الناس اللي ملي تيخدموا بزاف كنسولهم تيقول لك، كنقول له واش كتقلب على خدمه اخرى ولا هذه؟ كيقول لي لا راني مرتاح في خدمتي، جو سوي ترونكيل. وهذه انك دوز دي زونتروتيان ما كيعنيش انك راك ما مرتاحش في خدمتك ولا انك باغي تبدل شي كيفاش القضيه بحال شي جوور ديال الفوتبول، فهمتي؟ كيكون كيلعب الكره عنده واحد لا فالور، قيمه سوقيه. هذيك القيمه السوقيه ديالك انت خاصك اشاك فوا كل عام المينيموم دوز واحد لونتروتيان. علاش؟ باش تعرف شحال جايب، تعرف شحال انت جايب في السوق. انا اسيدي ما تخدمش، خليك في خدمتك، ولكن عرف قيمتك شحال من واحد جالس راه كيتخلص باغ اكزومبل 10000 درهم، هو لو سافوار ديالو وهذاك الشيء اللي قاري والاكسبيريونس اللي عنده وكل شيء راه دايره في السوق، دايره واحد 18000 درهم. اوكي سير اسيدي دوز لونتروتيان، جيب ورقه بانك راه عطاوك 18000 درهم وراه انهم قبلوك وكل شيء، فهمتي؟ ديك الساعه بغيت خليها عندك ديرها في جيبك وانت راك خدام. واحد النهار طلع لك الدم صافي، ماشي طلع لك الدم بان راه الشركه عيانه ولا هذه، طلع لك الدم بانه ولا كيجي لك هذاك الشيء اللي كدير في واحد لا روتين ما كتستافد ما حتى حاجه. سوا سيدي نجي عند هذوك الناس نقول لهم انتم راه جاتني واحد لوفر زيدوني في الصالير، فهمتي؟ سينو راه كتمشي كتقلب على خدمه اخرى كتخليك تعلم دوطخ شوز، كتخليك بانك تستافاد، بانك تطور حتى من لا كاليتي دو في ديالك. ملي كيكون عندك فلوس زايدين راك كتعيش حسن، تقدر كيف ما قلتي انت تمشي دوز دوطخ فورماسيون. لي فورماسيون دابا سورتو لي سيرتيفيكاسيون، وان شاء الله غادي يكون معنا سميتو لو كونسلتون سي عبيد، غادي يكون معنا كيدير دي سيرتيفيكاسيون، غادي يهضر لنا على لامبورطونس ديال لي سيرتيفيكاسيون اكطويلمون. الواحد الا عنده شويه فلوس يمشي يخسر على راسو. سي فري. هذه سيتي اونتر بارونتيز، الناس اللي خدامين او دوزو لي زونتروتيان ديما غادي تستافدوا منه. اخويا بغيت نقول لك حتى في العام الثالث عندي في لاغايف فاش في الدومين فاش كنت خدام، فاش كنت خدام، لو فيت دو باسي 8 heures par jour ولا 6 à 8 heures par jour في ان اندروا frigorifique qui est à moins 20 degrés. دونك فاش كنقلب j'ai passé pas mal d'entretiens, les salaires ما كانوش intéressants. دونك
encore une fois j'ai tombé في واحد الكونكور chez la PPT des responsables magasins chez l'office كانوا plusieurs régions اللي كانوا في l'offre. Donc j'ai passé l'entretien, j'ai passé le concours, j'ai passé l'entretien وعاودت رجعت دوزت الكونكور في l'établissement اللي لقيت فيها في 2012. قريت واحد لا كلاس اللي كنت كنقرا فيها دوزت فيها ليكري تهزينا جيتي بارمي لي بروميي لو شوا باش نعزل. دونك القضيه ديال معروفين شكون اللي غادي تهزو هذه ما كايناش. ما كايناش صوفت تقدر تكون كيلكو بار ولكن صراحه لي زوفر اللي دفعتيهم انا ما كايناش صراحه ما نكذبش عليك. كاينه الشفافيه والمصداقيه. انا هذاك الشيء اللي كنقول ان لي كونكور ديال ليطا ولاو ستركتوري ولاو صعيب بانك تدخل شي واحد اللي في الدو راه كيسير لي الله كياخذ لو بوست. دونك جي باسي لونتروتيان، جي باسي لو كونكور، جي باسي لونتروتيان والحمد لله اون ايتي نومبرو. كنا ديك الساعه في الغيوس كنا شي 11 بيرسون. دونك كنت واحد اللي يشوف شي بوست اللي خاصو فيه 3 بيرسون 4 بيرسون ميم سي تا يدفع يجيب لا تيسير دابخي ليكسبيريونس. ملي كتولي دوز زونتروتيان بزاف لي كونكور الله الا كنت عندك اكسبيريونس تولي حريفي كيف كنقولوا. يعني كان ماشي في يديك كتمشي كدوز كتعرف كدوز مسائل كتمشي مزيان. كيوليو حتى لي كيسيون اللي كيطرحوا ليها كيتعاودوا كيكون جينيرال كتولي انت اليز كتفكر اول اونتروتيان دوزتي مع لو ديرني اونتروتيان راه فرق كبير. اميليوري راسك بشويه في الهضره في لو طون ديال الهضره ديالك كتحس بهذيك ان شونجمون. في الاول كتكون صوتك كيترعد فهمتي كتحس بلا بيرسون راه ستريسي راه عنده واحد شويه ديال الارق في لونتروتيان ديالو ومع الوقت كتحس براسك بانك وليتي تهضر بطلاقه هذه. من بعد خويا خدمت شي لو بي بي تي الحمد لله دابا صافي 2 ans خدام معاهم. j'ai commencé à faire une autre formation pour avoir un diplôme, mais cette fois un diplôme en logistique qui est étatique. L'université de Rabat et Salé كانت l'UM5 كانت دارت واحد la formation temps aménagé pour les salariés seulement pour avoir des diplômes étatiques en formation temps aménagé اللي كيكون ان ديبلوم انيسيال يعني ايطاتيك 100%. قربتي عندك بروجي دو فان ديتود كملنا دابا خدام في البروجي دو فان ديتود وكملنا لي موديل اللي بقاونا في الاخر 2 موديلات 3 كملناهم في ا ديستونس الحمد لله كلشي بخير. سيتي اون بيل اكسبيريونس الحمد لله ودوزنا الحمد لله وباقي مازال غادي نكمل الماستر ديالي وعلاش لا الدكتور ان شاء الله. ان شاء الله الواحد ديما يبقى يقرا ما كتساليش ولي زوفر كاينين الحمد لله. وانسان ما ينساش راسو كيف قلنا ويحاول يدوز دي زونتروتيان يحاول يشوف بارفوا لك شنو واحد القضيه بون. دونك فاش كتكون خدام راه يقدروا بزاف ديال لي زوفر كيتلاحوا هما زوينين واعرين وانت تولي زغات. دونك الانسان ميم سي يكون خدام لا فيها باس مره يضرب طليله يقلب يشوف لي زوفر دومبلو اللي كاينين يشوف وظيفه.com غير لما لقى شي حاجه اديكوا ليه هو عجباتو بغى يدفع فيها وتانتريس عليها يعرف غير شي واحد كيعرفو ولا شي واحد اللي ما كيقلبش يصيفطها لي بار ميل ولا يصيفطها لي بار واتساب ولا شي حاجه بون فوالا شوف هاد لوف تقدر تعاون الناس بزاف. الواحد ديما يبقى اون فورماسيون كيف ما كنقولوا اوتو فورماسيون كونتينيو ديما يبقى يتعلم لي لونغ. قلناها كل ما تعلم لي لونغ بزاف راه مزيان. يمشي لا سبيسياليزاسيون يتخصص في شي حاجه وهو تيقرا. يبقى ديما بريباري كاع لي زونتروتيان كلشي. الواحد الصبر ماشي اي حاجه كتوصل لها بالساهل. تصبر ما غاديش تلقى ديما حياتك مفرشه بالورد. تتلاقى مع ناس اللي ما باغينكش توصل. تتلاقى مع ناس اللي حاسدينك. تتلاقى مع ناس اللي غادي يديموتيفيوك كيقول لك شنو بغيتي دير بالقرايه سير خليك خدام كل شيء. الواحد ديما يبقى عنده هاد لومبيسيون بانه واخا يقرا واخا يخدم يبقى ديما كيقرا يبقى ديما يكون في راسو. وتنقول ديما واحد الحاجه الواحد واخا يقرا واخا يخدم
يبقى ديما يبارطاجي لي زانفورماسيون اللي قرا في حياته ديما فيما جاتو لوكازيون بانه يبارطاجي لو باركور ديالو كيفاش قرا بيتيتر اون بيرسون اللي في هذه اللحظه اللي كتفرج فينا يكون ديموراليزي كيتفرج. انا تيوصلوني بزاف ديال الرسائل ديال الناس كيقول لي ميرسي بوكو على هذه الانيشيتيف اللي كدير وهذه راه فريمون كنت محتاج لهاد اللعيبه هذه وهضرتوا عليها ولا كنت محتاج لهاد اللعبه وبارطاجيتها معنا في لاباج ولا هذه فهمتي. ما كتعرفش لانفورماسيون اللي كتبارطاجي 100% غادي تنفع اون اوتر بيرسون. صح. دونك شنو هما النصائح اللي تعطي لي جون قبل ما نختموا هاد الجليسه معاك اللي كانت زوينه وما ساخينش بك ما كرهناش نبقاو هادرين بزاف؟ خويا اش غنقول لك لا باش ننصح الناس هي سوا ديبيوتون ولا بروفيسيونيل اللي في الدومين يحاول اون باراليل د لوجيستيك بروفيسيونيل اي سوا ديبيوتون سوا بروفيسيونيل يحاول ما يعطيش راسو في واحد بحال انا في الاكسبيديسيون وصافي في الاكسبيديسيون نبقى ناعس فيها وصافي ما نشوفش بيان. لا، يحاول يعرف لاشين كلها، يحاول يعرف شنو كيديروا لي زاشا، شنو كيدير الكوميرسيال، شنو كيدير السيرفيس مانتونونس، يحاول يعرف كلشي اللي حدا شنو كيدير ياك بور ميتريزي بيان لاشين. ثاني حاجه يحاول يعرف لا باساسيون دي بون كوموند دي زابيل دوفر، كومون سا سباس لا ريكروتمون، شويه في كونطابيليتي. هاد لي كومبليمون كيردو منو ان بون جيستيونير اي ان بون ماناجر ياك. اون باراليل اي حاجه جات يتعلم جديده يقول لها بسم الله ويتعلمها وما يقولش راه انايا. ما عمر الانسان ياخذ الغرور بلي راه شويه ان غرو ماناجر ما نعرفش نسوق كلارك ولا نسوق شاريو اليفاتور ولا اي حاجه تعلم الانسان مزيانه لي. انا كنت في لونتروبو هنا فين كنت خدام في الاول، وكان عندي سوما ريسبونسابل دي ماغازيني دي اجون دو مانيتونسيون. دونك كنت شاف سيرفيس وتعلمت الكوندويت ديال لي شاريو اليفاتور. وان جور كنت خدام ولا واحد ما البلاصه وهزيت وحيدته من ديك البلاصه وديماريتو وحيدته بلاصتو في البلاصه ديالو بديتو في الشارج والمسائل وشافني المدير العام. دونك قال لي تو سي بيان كوندوي غادي شاري لي فاتو كي يلاه تعلمت هنايا. قال لي ما شاء الله عليك سي بيان. هذا هو لو فغي ماناجر. ان الانسان اي حاجه تعلمها غتنفعو في حياته غتنفعو في خدمته. تعلم الاشياء خير من جهلها ويحاول ما يبقاش غير فيرمي في لازون. راه صافي انايا شويه لوجيستيسيان نقدر نكون ريسبونسابل انفونتير ولا ابروفيزيونور ولا نقدر نكون اي حاجه بوغ افوار لاكسي لهاد. كيف ما كناخذوا لي ديبلوم بوغ افوار دي زوبورتونيتي نتعلم حوايج جداد اللي غيقدروا يحلوا ليا ابواب. يقدر يكون معك ان كوليغ اللي مشى لا روتريت ولا مشى دار ديبار وفي ديورون داك لا بيريود ما عرفوش شكون غادي يجري داك السيرفيس. انت هذاك لو سافوار اللي كتعرفو كنتي كتعرف خدمتو شنو كان كيدير فيها وشنو كان كيدير كتشد او موان سوا كتشد لو سيرفيس ديفينيتيفمون سوا باغ انتيريم اللي كتكبر في لونتربريز وكيعرفوك بلي فريمون تو ان بون ماناجر اللي الانسان صراحه خصو ميم سي يكون خدام سوا بريفي سوا في ليطا يحاول يحسب بحال خدام في ديالو ويحاول لحقاش الا ربحنا غنربحو كاملين ولا كبرنا غنكبرو كاملين. اكزاكتومون مابقاش يشوف غير لانتيغي بيرسونيل ديالو. اكزاكتومون. شكرا السي عمر. ميرسي بوكو سي يونس. الله يحفظك حضرتي معنا لهذا اللقاء وغادي نحط اللين ديال الانستغرام ديالك باش الناس اللي شافوا هاد لا فيديو يدخلوا عندك يسولوا كاع لي كيسيون اللي عندهم الدراري اللي تيقراو في اف بي. انا شوي لا افيك لي كونساي بارطاج ليكسبيريونس ديالي في اي حاجه بجوج الحوايج ثلاثه. نقول ثلاثه. عندك لا لوجيستيك دومين بروفيسيونيل تري بور روندوني ولاش السوماري اللي بغات ثلاثه مرحبا بهم. واي واحد ما ينساش شوف بغيت نقول حتى هي الدومين بروفيسيونيل سي ستريس. الانسان يحاول يدير شي حاجه اللي غتحاول تمص داك لو ستريس ديالو بور دوني بلوس. خاص اليوم غدا سينو يبا غاليري غادي يهرب من الدومين في مره. دونك يحاول يقاد وقته ويدير شي سبور يدير شي حاجه وباراليل مع الصلاه باش يكون الحمد لله الجانب الروحي والجانب البدني ضروري. غادي يحتاجهم اللوجيستيسيان في الخدمه ديالو ضروري. سي شكرا عمر. مرحبا سيدي يونس وكنتمنى واحد التوفيق
سواء كان ديبيوتون يلاه غادي يبدا في الدومين ولا يلاه غيبدا يقرا اللوجيستيك ولا اللي ديجا خدام في الدومين. بيج اب وي لاف لوجيستكس ان شاء الله، ونحاول نطلعوا بالدومين ان شاء الله في البلاد، وتكون ان شاء الله لافنيغ ديال البلاد ان شاء الله، علاش لا، ونكبروا كاملين ان شاء الله. والناس اللي كيشوفوا هاد لا فيديو يتابوناو ويخليو لينا لي كومونتير، يدخلوا يخليو لي كومونتير لي كيسيون ديالهم، راه غنحاولوا نجاوبوا عليهم. وان شاء الله فرصه اخرى نعاودوا نجلسوا السي عمر. مرحبا راس العين، مرحبا. وبون جورني والله يسخر لك.